شو عرفيني عائلتك وين بالضبط؟ زوجي، شريكتي. شنو يعني شريكتك؟ يعني ضرتي. عمريتك. والله. رمضان مبارك. اجمعين حبيبتي. الحمد لله بخير. رمضان مبارك. علينا وعليك. يا الله، شلون حلقة حلوة هاي. الحمد لله. من هي الأولى ومن هي الثانية؟ أنا الأولى وهي الثانية. عمري، اريد اوقف بالوسط، عادي؟ عادي، okay، تعالي انت من هنا. خليني اليوم، لا، اريد اشوفكم انتم تتناقرون لو لا. لا، الحمد لله والله. الحمد لله، الله يساعدك. كل عام وانتم بخير. رمضان رمضان مبارك. علينا وعليكم اجمعين، الله يسلمك، رحم الله والديك. متزوج؟ انا متزوج. انت يا مواليد؟ مواليد 97. حمزه تعال، حمزه تعال، تعال، انت يا مواليد؟ 97. متزوج اثنين؟ متزوج اثنين. احنا متراضيات؟ يعني اكثر من خوات. يعني عادي احسدك لو اقول ما شاء الله؟ لا، الحمد لله، لا. اقول ما شاء تحسدين. الله. لا تحسدين. شوف، اني واكو مليون مشاهده راح يقولون ما شاء الله.